Salut mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Donc اليوم نعطيكم من بزاف ديال النماذج ان شاء الله ديال الفي ديفير. هنا غادي نخرجوا شنو عندنا في الكتاب، ومن بعد كيف ما العاده غادي نعطيكم فيديو غندير فيه يعني جمل كيفاش نتوما تصايبوا الفي ديفير راسكم. يعني نعطيكم هكا جمل تقدر تبقى تكتب غير ارقام ديال مثلا الا كانت اكسيدون تجيب ارقام من عندك، وانما غادي نعطيك الجمل كلهم بالمراحل. في الجوج سطور الاولين شنو كنكتبوا، في الثاني شنو كنكتبوا، يعني مجموعه ديال الجمل اللي تقدر انت دير في ديفير راسك، يعني بالمكان بالزمان بالسيركونس كلشي تقدر تخدم راسك. دونك بعدا نكملوا هادشي اللي بقى لنا واحد 3 ولا 4 ديال لي زاكتيفيتي هما اللي بقاو لينا ديال في الكتاب، ونبدا ندير يعني مراجعه شامله ديال القواعد، نعطيكم كيفاش تكتبوا في ديفير، رجع للانترفيو، خدموا امتحانات. دونك هادشي اللي يبقى لنا في هاد الشهر ان شاء الله ديال الامتحانات اللي غديروا دابا واللي غديروا ورا العطله. دونك هنايا كيف ما كتشوفوا في هاد لاكتيفيتي قالك raconter oralement un fait divers. حكي oralement fait divers à partir de titres de et de chapeau. يعني دابا هما شنو عطاونا هنايا؟ عطاونا واحد لي تيتر ديال في ديفير، وعرفنا الفي ديفير يعني واحد لانسيدون، واحد الحدث كيطرا، كنعاودوا فيه على المكان والزمان وشنو وقع وكيفاش وقع، يعني الظروف كامله ديال مثلا شي اكسيدون شي حادثه كنعاودوا عليها. دوك هذيك لاكسيدون هي الفي ديفير كنعاود عليها. شنو وقع؟ اولا كنبدا بالزمان، كنبدا بالمكان فين وقعات، كنقول شنو طرا، شحال من واحد مات، كنبقى غادا بحال اللي كنعاود بصح شفت انا واحد الحادثه كنحكي عليها. هما عطاونا دابا واحد العناوين اللي من خلالهم نختاروا اللي بغينا ونحكيو. هنايا كاتبين لينا اون شوازيسون لو تيتر، نختاروا لو تيتر et le chapeau d'un fait divers. نختاروا لو تيتر، هذا لو تيتر العنوان، وهذا لو شابو. لو شابو كيزيد يعطينا معلومات على، هنايا قال لنا غير ماتوا 19 في البلاصه الفلانيه، كيجيو هنا كيزيدوا لنا ماتوا 19 في البلاصه الفلانيه مع الساعه الفلانيه. يعني شنو كيزيدوك في لو شابو؟ واحد شويه ديال المعلومات كيزيدوا باش تدخل التكست كتلقى المعلومات كاملين. يعني هذه هي لا ستراكتور ديال الفي ديفير، انك دير لو تيتر ومن بعد دير لو شابو تزيد فيه شويه ديال المعلومات ومن بعد عاد تدخل ديتاييهم في لو تكست. هنا قال لك اون شوازيسون لو تيتر اي لو شابو، اختاروا لو تيتر اللي بغينا ولو شابو دان في ديفير ريال فيغورون دون لا ليست سويفونت اللي كاينين هنايا. هادو ريال يعني هذا واحد يعني واحد الفي ديفير ماشي تكتبوا مع راسك حقيقي، يعني هذا الشيء وقع بصح. كنختاروا واحد منهم. tu imagines et tu présentes la suite de l'article à tes camarades. يعني تخيل، يعني هو حدث بصح وقع، انت تخيل الكماله وحكيها لينا. دونك هنايا عندنا 4 ديال النماذج. هنايا قال لك 3 مور et 19 blessés dans un accident de la route à Fegig. يعني هنايا الحدث الاول ديال اكسيدون، يعني قالك ماتوا 19 19 بليسي مجروحين، ماتوا 3 مور ماتوا 3 et 19 blessés في واحد الحادثه في الطريق ديال فيغيغ. هذا كعنوان يعني باش ياتيريك. كتجي هنايا لو شابو ان اكسيدون دو لا روت، واحد الحادثه ديال السير كي سي برودوي دون لا سواري دو سامدي، وقعت في الليل. دابا نتوما غادي نعطيكم جمل كيفاش. اول حاجه في الاول السطر الاول كيكون فيه كتذكر شنو وقع مع المكان والزمان. يعني نعطيكم جمل واجده ديال مركبه الراسه ديال كيفاش انت دير جمله فيها المكان والزمان اتسيتيرا. دونك دابا نخدموا النماذج ومن بعد نديروا فيديو نتعلموا فيه الجمل. دون لا بروفانس دو فيغيغ افي 3 مور، ماتوا 3 اي 19 بليسي. هذا هنايا عندنا واحد اخر، هما قالك نختاروا واحد. دونك انا غنختار لكم جوج، انا غنختاروا جوج ان شاء الله ماشي غير واحد، باش تقدر تعطي الاستاذ جوج، تقول له انا صايبت جوج. تشوفوا الخدمه ديال مثلا هنايا اكسيدون، هنايا حاجه اخرى يعني واحد لانسيدون وحده كتهضر على مثلا نديرو ديال السرقه مثلا، ونديرو ديال لانسون ديال الحريق. يعني لانسون دي جملها خاصين ديال السرقه جمل اخرين خاصين، يعني ماشي نفس الجمل غادي نديروهم في الحادثه ونديروهم في السرقه ونديروهم في هذه. ولكن في الفيديو اللي غنعطيكم من بعد نديرو جمل اللي يمشيو لنا مع كلشي. المهم نختاروا هذه ونختاروا هذه، ملي نوصل ليها نشرحها لكم. دونك نشوفوا هذه هي الاولى عندنا. دونك ها هو ليكزامبل واجد. ديجا هنايا عندنا لو شابو وعندنا ديجا لو تيتر لو شابو. دابا نشوفوا نيشان لو تكست. هذه الاولى. لو سامدي ديرنيي، انا كنهز نفس المعلومات اللي تما وكنخدم بهم.
Le samedi dernier a été marqué par un terrible accident. يعني a été marqué يعني بحال كتقول وقعت واحد لاكسيدون برودوي. كاين بزاف الكلمات اللي كنقولوا راه وقعت لينا اكسيدون. de la route dans la province de Figuig. دابا نبدا نعطي ديتاي. 3 jeunes âgés entre دونك هنايا عندنا كتبدا تعطي المعلومات بالديتاي. 3 ديال لي جون. دونك هنا كنعطيو حتى يعني الديتاي تكتب اللي بغيتي فيه السن ديال هادوك الناس. دونك 26 ans et 30 ans y ont perdu la vie et 19 blessés. يعني ماتوا لينا هنايا هادوك الثلاثه اللي ماتوا ما بين 26 و 30 عام و19 اللي بليسي. صافي كنقول هادشي شنو وقع. une enquête a été ouverte يعني تفتح واحد التحقيق pour déterminer باش يحدوا لي circonstances de ce drame. يعني باش يحدوا لنا الظروف اللي وقعت فيها هاد الحادثه ولا نقولوا هاد لانسيدون ولا هاد لو درام. يعني كنعطيو يعني الكاركتيريزاسيون ديالها كنعتوها بلو درام. لو فييكول دون لوكيل يعني دابا نبدا نشرح كيفاش وقعت. لو فييكول دون لوكيل étaient entassés les 3 jeunes roulaient à une vitesse estimée entre هنايا قالك الفييكول يعني الطوموبيل لا فواتور اللي هي اونطاسي ضربات هذوك 3 جون كانت يعني غادا بواحد السرعه ما بين 140 و 150 كيلومتر بار اور. او مومون يعني كانت غادا ما بين 140 150 في الساعه. او مومون دو لاكسيدون يعني في اللحظه ديال لاكسيدون راه كانت غادا طايره هي هادي. لو شوفور دو لا فواتور هذاك يعني الشوفور ديال لا فواتور a voulu donc هنايا لو شوفور دو لا فواتور a voulu dépasser بغا يتجاوز. ديباسي يعني بغا يتجاوز يعني هنا كيقولنا كيفاش وقعت علاش وقعت كيفاش وقعت هاد لاكسيدون هادي. يعني بغا يدوبل يعني ديباسي ان كاميون كي غولي. هنا كيقول لنا يعني الاخر كان غادي ب 140 هنا غادي ب 80 مي الا بيركوتي ولكن اصطدم مع لاغيير غوش دو كاميون. بليزيور تيموانياج بليزيور بزاف ديال يعني تيموان هما الشهود انديك que toutes les victimes du véhicule étaient sous l'influence de l'alcool. يعني بزاف ديال اللي شهدوا ولا plusieurs témoins plusieurs témoignages indiquent هنا نقدروا نكتبوا témoins plusieurs témoins indiquent que toutes les victimes du véhicule انا كاع هذوك ديال اللي ماتوا اللي كانوا في الطوموبيل étaient sous كانوا تحت تأثير الالكول. دونك هذا بالنسبه للنموذج الاول كتعطي فيه شويه المعلومات كتقول يعني كيفاش وقعت وصافي. هنا بالنسبه للنموذج الثاني باش نشرحوه قال لك هنا اسبان يعني هادشي وقع في الاسبان. ماروكان ريسك سافي يعني واحد المغربي ضحى بحياته بور سوفي اون بيرسون اجي باش ينقذ واحد البيرسون اجي يعني رجل مسن دي فلام من النار. هنا هذا لو تيتر كتدخل لو شابو كتشوف شنو وقع كتزيد تدخل ديتايي في لو تكست. Deux hommes, un jeune marocain et un autre plus âgé d'origine algérienne. يعني الأصل ديالو Algérie se sont convertis ce début de semaine en errant à Abaron, dans le sud de l'Espagne, en sauvant une personne âgée. دونك هنايا عندنا ماروكان واحد المغربي في الاسبان ينقذ واحد الراجل اجي يعني كبير يعني كيقول لك واخا انت تقول 90 عام ولا 90 91 المهم ضروري خصك تكتب داك اجي يعني كتعبير. du feu qui venait de se déclarer dans son domicile يعني شعلت العافيه في الدوميسيل في الدار ديالو. ودونك هاد الماروكان جا نقدو. دونك هنايا غنشوفوا غندخلوا للتكست غنشوفوا كيفاش نقدوا وكيفاش هاد العافيه شعلات يعني شنو طرا كتزيد المعلومات الاساسيه كتزيد تاخذهم في لو تكست. دونك هنايا نشوفوا ليكزامبل الثاني. lundi dernier au sud de l'Espagne au centre ville. كتعطي المعلومات كاملين يعني كتحدد نتايا كتعاود المكان كتقول لنا لو طون كتقول فين جات بالضبط يعني المعلومات هذه هي البديه ضروري خص يكون فيها هاد المعلومات. وهنايا ان ابارتمون يعني كتقول حتى دارو فين او 5e étage a été le théâtre d'un géant incendie يعني كانت لقات واحد الحريق جيون يعني عملاق يعني مهول.
هنايا السميه ديال داك الشخص كارلوس فيريرو، هما اصلا قالوا لنا في اسبانيا. n'a pas fait attention à une fuite، ما ردش البال واحد الفويت دو غاز دون سا كويزين، يعني كان عنده واحد الفويت ديال الغاز في لا كويزين. دي كو سون فوازان ماروكان، والجار ديالو ماروكان محمد نصيري a entendu ces plaintes، يعني سمع هادشي. il s'est lancé avec courage، يعني مشى كيطير بشجاعة vers l'appartement، casse la porte. اي دونك هنا قالوا لنا بالله راه كيفاش وقع، زعما شنو وقع، علاش وقعت هاد لانسوندي، انه راه كان فويت في الغاز، وشرحوا لنا هذاك كيفاش نقدو. يعني هذه هي الفي ديفير، كتشرح بحال اللي شفتي شي حاجه في الزنقه وكتعاود شنو شفتي بالديتاي. كاس لا بورت، هرس الباب. اي ليبير لو فيي وحرر داك الراجل. ادومي ايفانوي، يعني خرجوه دايخ، يعني فاقد الوعي. لو فيو اي اوسبيتاليزي، يعني مشى لوبيتال. ابخي اون سيمين، من بعد الى غيريش، يعني برا. اي ريميرسي لو ماروكان دو سون اوسبيتاليتي، وشكر لو ماروكان. دونك هنا ما كتبناش فيه بزاف الفي ديفير. المعلومات الاساسيه هو خصك تقول او، خصك تذكر المكان، وخصك تقول كون متى، وخصك تعطي كوا يعني شنو وقع، ولا كوز سيركونستون، يعني خصك كتجاوب على ديك الاسئله. كل مثلا او كتجاوب عليها في البلاصه الفلانيه، كون مع هاد الساعه، يعني كتبقى غادي تجاوب على هادوك. حنا غنشوفوا دابا، انا كنعطيكم غير الجواب هكا واجد، بعد غادي نعطيكم الفيديو اللي نديروه، غنعطيكم يعني كيفاش نتوما تركبوا جمل خاصه بكم. دونك هادشي اللي عندنا اليوم في هاد الدرس هذا. دونك نشوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله ديال لي كري. مازال عندنا بزاف ديال لي في ديفير، نعطيكم نماذج اخرين باش تاخذوا هكا فكره على بزاف ديال المواضيع.